اعتقد او شوطه مش فاكر. يعني انت الماتش كله 90 دقيقه بتلعب بيراميدز كوره واحده بين 3 خشبات. انت لعبت 3 ماتشات في افريقيا ما جبتش جول، وتقول لي احنا لعبنا مباراه جيده، وفريرا يقول لك احنا بنلعب مباراه جيده. ايه يا عم، يا عم فين يا عم؟ وانتوا بتتكلموا عن كوره تانية غير اللي احنا بنشوفها؟ بتتكلموا عن ماتشات تانية غير اللي احنا بنشوفها؟ انا ما عنديش مشكله ان انت ما عنديش مشكله ان انت ما تلعبش واكسب، بس انت ما بتكسبش. يعني انت لو بتتكلم ان انت بتجمع نقط، انت ما بتجمعش نقط. يعني ما عنديش مشكله، انا اهو ما عنديش مشكله ان يبقاش في اداء بس يبقى في مكسب، والمكسب يجيب مكسب، ما عنديش برضه مشكله فيها. انما لا اداء ولا مكسب، وتقول لي اصل احنا مأدي كويس. بتأدي كويس فين يا عم؟ يا عم بتأدي كويس فين؟ فين اللي بتأديه كويس؟ ونفس الاخطاء هي نفس الاخطاء هي. يا عم سيف الجزيري مش هينفع يلعب مهاجم، ما ينفعش يقعد، لازم يقعد بره التلاجة شويه. وزيزو لازم يركن شويه، مش زيزو مش آلة هيلعب الماتشات كلها 90 دقيقه. زيزو تعبان، زيزو مستواه بيقل لانه تعبان، فلازم يريح، فلازم توجد بديل. فين ابراهيم نضاي؟ فين مش عارف كابتن التاني ده اسمه ايه؟ آه، يوسف اسامه، ما اعرفش اصلا باعد ليه كده مره واحده. طب فين حلولك انت؟ هتدننا قاعدين كده هنلعب بزيزو طول الماتش السيزون كله؟ طب زيزو ده اتصاب هنعمل ايه؟ مفيش حلول، مفيش اي حاجه. الجهاز الفني يا جماعه لازم كله يمشي قبل ماتش الترجي، يمكن نلحق ماتش الترجي ونعمل حاجه، يمكن نلحق ماتش الترجي ونعمل حاجه. وتطلع ناشئين ابني بقى من الموسم ده. اللعيبه كلها في الدوري المصري شبه بعض، مش شبه بعض، اللعيبه كلها في الدوري المصري لا تصلح. هم اتنين تلاته لعيبه في الدوري المصري اللي ممكن يفيدوا نادي الزمالك. اولهم محمد رضا بوبو. لو انت هتدفع فلوس في لعيب اشتري محمد رضا بوبو، مش برضا بوبو، مش هتشتري من الدوري، مش هتدفع فلوس، يعني مش هتجيب محمد رضا بوبو، ما تجيبش اي لعيبه في الدوري المصري، كلهم شبه بعض، كلهم لعيبه كواليتي تعبان جدا جدا جدا. يعني تجيب لعيب محترف تدفع فيه فلوس؟ واحد زي يا جماعه ده، هنقول ايه بس يا جماعه؟ شوفوا صن داونز يا جدعان بيلعب ازاي، بيلعب كوره ازاي، انا بيتحرق دم والله. بيتحرق دمنا، احنا ما عندناش كوره في مصر يا جدعان والله. مفيش كوره في مصر حرفيا، احنا بندفع فلوس لمدربين اجانب عشان يجوا يعلمونا الهوا، يجوا يبيعوا لنا الحلبسه. احنا المفروض بدل ما ندفع الفلوس دي ندفعها في قطاع الناشئين، نجيب مدربين لقطاع الناشئين يعلموا اللعيبه دي كوره صح، بدل الحنكشه اللي بيطلعوا يلعبوها. فين لعيبه الزمالك؟ فين لعيبه الزمالك من الكوره اصلا اللي بتتقدم؟ فريق 2003 ده لازم حسين ياسر محمدي ينزل له، يبقى في مدير فني اجنبي لقطاعات الناشئين، يبقى في لجنه كوره لقطاعات الناشئين، عشان نقدر نطور قطاع الناشئين ونقدر نطلع لعيبه الفريق الاول تسند الفريق قدام. وما تشتريش لعيبه من الدوري المصري تدفع فيه 10 و15 مليون، هم اصلا لعيبه لا تصلح، لعيبه لا تصلح. معلش بلاتي توريه ده اللي بيلعب النهارده، ولا وليد الكارتي، لعيبه محترفين جايين ببلاش، مش جايين مدفوع فيهم ملايين. وبيراميدز اغنى نادي في مصر، يعني بيراميدز اغنى نادي في مصر ما يدفعش ملايين، بيجيب صفقات برضو معقوله. اه هو دفع فلوس في الاول وبنى بس بنى اساسيات، وبعد كده خلاص ما عادش، قفل الحنفيه قفلت. فاحنا محتاجين تطوير يا جدعان، تطوير كبير جدا. لازم يبتدي من قطاع الناشئين، لجنة كورة، مدير فني للناشئين أجنبي، مش مدير فني، ده لجنة، مدير فني أجنبي ومعاه مساعدينه عشان يبقى يبني قطاع الناشئين من صح مظبوط. كابتن حسين ياسر ينزل يلحق فريق 2003، يلحق اللعيبة بتاعته ويطورهم يساعدهم، ونجيب جهاز فني كامل عشان نكمل بيه الموسم، لأن فريرة مش هينفع يكمل يا جماعة. احنا آخر أمل لينا هو ماتش الترجي، يعني نلحقه ما نلحقوش، لأن الدوري كده شكرا، وكأس مصر احنا لسه مش عارفين هيتلعب امتى. هو في سوبر تقريبا هنلعبه، هنلعب مستني اللي يكسب من الاهلي وبيراميدز. نلحق ننقذ ما يمكن انقاذه يا جماعه، ننقذ ما يمكن انقاذه. ومجلس اداره الزمالك اللي هو المفروض مجلس اداره يحاول يقوم بدوره، يحاول يقوم بدوره.